محمد ابو تريكة مش مجرد لعيب بالنسبه لنا. ابو تريكة بالنسبه للمصريين وللعرب مثال حي للانسان واللعيب الكبير والاسطوره. مش هنتكلم عن اهداف ابو تريكة والاهداف الحاسمه والبطولات، احنا جايين نتكلم عن ابو تريكة الانسان في مواقف كتير جدا خلت كل الناس تحبه، اذا كان عرب او المنافسين ليه. كل الناس في افريقيا وكل العرب تقريبا بيحبوا ابو تريكة، وده بدأ في مواقف كتير. اولها ابو تريكة لما كان بيتعاطف مع غزة في افريقيا ورفع التيشيرت، وكلنا طبعا عارفين اللقطة ديت. وبعد احداث بورسعيد رفض يلعب السوبر المصري قبل القصاص لأسر واهالي الشهداء في بورسعيد، وتم تغريبه 80 الف دولار. ده اكبر تقريبا غرامة حصلت للعيب في الدوري المصري ساعتها، وتم ايقافه شهرين متتاليين، واتسحبت منه الشارة مدى الحياة تقريبا، وكل حاجة كانت ضده في الفترة ديت من الأهلي. وبعد تطبيق العقوبة على أبو تريكة جاله عرض من بني ياس الإماراتي لمدة 6 شهور إعارة ب2.5 مليون دولار. وافق أبو تريكة على طول على العرض من غير ما يتردد، لأن الفترة ديت كان النشاط في مصر واقف، وكان الأهلي في أمس الحاجة لأي فلوس تخشله. أبو تريكة راح لعب في بني ياس 11 ماتش في ال6 شهور دول، وكان ليه تأثير كبير جدا جدا مع بني ياس. اول حاجه عملها وصلهم لنص نهائي كاس الامارات، وخلاهم يصعدوا للدوري الخليجي بعد 12 سنه. انت متخيل الرقم؟ وصل لنهائي كاس رئيس الدوله الاماراتي. ابو تريكه في الفتره الصغيره دي ساب بصمه كبيره جدا في تاريخ بني ياس الاماراتي، وعمل ضجه اعلاميه كبيره، وده طبعا رجع على الاهلي باستفاده مش ب2.5 مليون دولار بس، لا دخل خزائن الاهلي ساعتها 4 مليون دولار. الفلوس دي ساعتها حلت ازمات كتير جدا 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 في الاهلي، لان ساعتها ما كانش فيه اي دخل واي عقود رعايه، ولا كان فيه اي نشاط اصلا في مصر. بعد ما الاعاره انتهت ابو تريكه رجع مصر تاني، واتبرع بكل المكاسب اللي خدها مع بني ياس لاسر الشهداء في مذبحه بورسعيد. انت متخيل؟ ابو تريكه بغض النظر عن عظمته في الكوره وتاثيره مع المنتخب او الاهلي وتاثيره واهدافه الجامده جدا، وطبعا يعني شهادة اللعيبة الكتير عنه إذا كان مورينيو، وشهادة كبيرة جدا، وإن هو كان عايز ياخده معاه تشيلسي ولكن عشان كبر سنه ما كانش ينفع، وده اللي قاله مع بين سبورت وطلع صرح بيه. ولكن أبو تريكة كان إنسان خلوق جدا أكتر ما هو لعيب. ده غير مواقف بين سبورت اللي حصلت كتير وهو محلل، وحاجات كتير تحصل زي اللي حصل للجمهور في ماتش، مش فاكر ماتش ايه، حد من الجمهور تعب ومرضاش يكمل الاستوديو التحليلي وقال هيمشي. انت تبان لك الحاجات دي بسيطة، ولكن بالنسبة له هو الانسان اهم حاجة في الوجود، اهم من الكورة واهم حاجة. غير ان طلع في مواقف كتير جدا. والدة عبد الوهاب المتوفي الله يرحمه، لما كان الجمهور او الاعلاميين انا اسف بيسالوه، بيقولوا لها مين اكتر واحد على تواصل معاكي، كانت بتقول لهم ابو تريكة، على طول بيكلمني وعلى طول بيجي لي وعلى طول متواجد معايا وبيشوف احتياجاتي هي ايه. عشان كده ابو تريكة فارق بسنين ضوئية عن اي لعيب مصري تاني. ابو تريكة زي ما احنا بنقول مش مجرد انسان، ابو تريكة بالنسبة لنا احنا كلنا ايقونة مصرية ماشية على الارض، ايقونة كل الناس بتحبها، كل الناس بتحترمها، كل الناس بتقدرها. مواقفه مع فلسطين وغيره وغيره وغيره، ابو تريكة حرفيا ايقونة مصرية في العرب والعالم كله. ولو تفتكروا كان في ماتش ودي في الكويت او مش فاكر انه بلد، لما كان ملامم نجوم العالم كلها، واول ما ابو تريكة نزل الماتش الجمهور قعد يسقف وقعد يهلل، لدرجة ان اللعيبة مش مستوعبة ايه اللي بيحصل. يعني نجوم العالم مش مستوعبة ايه اللي بيحصل في ابو تريكة. فعلا الناس كلها بتحب ابو تريكة. كده وصلنا لحاجة عظيمة نهايتها بنتكلم عنها في الحلقة. حقيقة انا مبسوط جدا وانا بتكلم عنه، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب. السلام عليكم.